اخواننا لاحظوا هاي المخالفه. طبعا احنا بطريق خارجي واستقلينا سيارة مدنية في سبيل السائق لا يحس بينا، حتى نرصد الحالة ونشرح ونقول مدى خطورة هاي المخالفه، مخالفة مركبات الحمل الكبيرة اللي تاخذ side اليسار اللي هو ال side السريع وما ينطون مجال للمركبات الاخرى. اللي شوف، لاحظ السيارة الاجرة شلون مجبرة انه تجتاز من اليسار، من اليمين عفوا. شوف السيارة هاي هماتين جاي يدقوا له horn، يرمشوا له، فما ما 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 ينطيهم طريق. فشي يصير؟ يصير عندك، تفضل، صار عندك هسه هذه مخالفة مروريه صريحه يحاسب عليها القانون. هذا المخالفه، الاجتياز الخاطئ اللي هو اجتياز المركبة من اليمين، فالسائق التريلا يخلي السائق يضطر انه يرتكب هاي المخالفه. فبما انه عندنا هاي الحالات كثيره، فاحنا بالدوريه سبقا وان طلعنا، طبعا يشوفون الدورية المرور ياخذون الجهة اليمين او ال side اليمين الخفيف، خلينا نقول البطيء. فشوف نفس الحاله، ف اخذنا سيارة اهليه او سيارة مدنية حتى نرصد الحالة ونراويكم مدى خطورة هاي المخالفه. ابقوا ويانا، شوفوا اجراءاتنا ايش راح يصير ويا الاخ. طبعا بالمناسبه احنا صار لنا تقريبا اكثر من 3 دقائق، ساعة 6 و13 دقيقه، يعني قبل 3 دقائق، هاي الساعة 6 و13 دقيقه. شوف الحد ايش قد هذا السايق ياخذ side اليسار. ابقوا ويانا رجاء. طبعا اخوان صار 20 دقيقة، 26 دقيقة، يعني صار له 7 دقائق لازم side اليسار. احنا هسه قريبين على سيطرة تازة، فراح ننادي عليه. عندنا مفارز هناك، عندنا مفرزة هناك راح تضبطه. قريبين ان شاء الله على السيطرة. وجه لي المفرزه الموجودة بسيطرة تازه، اكو سيارة نوع فالفو تريلا راس قاطره نصف مقطوره، اصفر اللون والعربه ابيض اللون، تحمل لوحات حمل. ارجو ضبط الحد، انا هم ورا السيارة مباشره. شوف جاي ندق له horn، رماش، ما يوخر ابد ابد. شوف رماش horn، رماش، دق له horn، شوف ما يوخر، يعني ما يصير هاي. يلا شوفه، نعطي مسافة امان، لا يلزم brake، لانه في بعض الاحيان. هسه عندنا مفرزه قدام، المفرزه راح تضبط المركبه. شوف جاي يدق له horn ورماش ولا كانه، يعني هاي الحالة بصراحة يعني ما مو حضارية ومو جميله. نتمنى من السواق الالتزام، يعني لطفا، يعني الشارع مو ملك الك، الشارع للجميع. هاي وصلنا للسيطره. هسه عندنا دوريه، نادينا. هسه شلون الصحة؟ استاذ شلونك؟ شلون صحتك؟ السلام عليكم. شلونكم؟ السلام عليكم. شلون سيدي؟ شلونك؟ شلون الصحة؟ انزل بالله من رخصتك، اطبق سيارتك قدامك، تعال انزل. سيدي يطبق سيارتك قدام؟ اي قدام قدام، خلي يطبقها حتى لا نعرقل السير لانه ازدحام عندنا. السلام عليكم. شلونك؟ شلون صحتك؟ عافيتك؟ تعال شوي بعيد عن المحرك حتى نعرف نحكي وياك. شلونك؟ شلون صحتك؟ انت منين جاي؟ من اربيل سيدي. وين طالع؟ بغداد ان شاء الله. بغداد ان شاء الله. درب السلامة. الله يسلمك حبيبي. انت بطريقك انت يوميا تجي وتروح، مو يعني دائما عندك هذا الدرب؟ مرات بين يومين وثالث، مرات لا، يوميا رايح جاي. تمام. اكو شكوى او اكو مناشده من المواطنين. اي سيدي. اكو سيارات الحمل الكبيرة مثل سيارتك اي سيدي. ماخذ ال side اليسار، صاير مصدر ازعاج ومصدر ارباك للناس، بحيث السائق مجبر انه يجتاز السيارة من جهة اليمين، ليش؟ لانه ابو الحمل ماخذ اليسار، ال side السريع. صح سيدي. يعني شنو رايك او رسالتك؟ والله سيدي شلون اقول، السواق ترات يعني هواي، يعني شلون نقول عامين على الكل. فمرات شلون نقول مو بس يجتاز السيارة، لا، يظل نص ساعه، ربع ساعة ماخذ side الايسر السريع. هاي صحيحه انت؟ صحيح سيدي. لا لا، هذا الاجراء اللي يسويه صحيح؟ لا غلط. غلط. لا مو صحيح. يعني انت ما تسوي هاي الشغلات؟ ابد. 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 بارك الله فيك. لا يبين انت معدل، شاب حلو مرتب. فنتمنى لا تدخلت هذولا. لا سيدي ما قلت على شنو. اذا انت مرور اي سيدي وشفت هاي الحالة ايش راح تسوي له يعني؟ واتخذ فيه كل الاجراءات اللازمة يعني. اجراءات قانونيه. كل الاجراءات القانونية يتخذ به كل الاجراءات القانونيه، تمام. هسه نجي وحده وحده. زين، شنو رايك اني وراك هاي السيارة المدنية ارمش لك صار لي 9 دقائق لا 10 دقائق. اي خلي اكمل. اي وراك. اي مستحيل. 10، خلي اكمل 10 دقائق بس، اعطيني مجال 10 دقائق. اني وراك ساعة واني ارمش لك ما تعطي مجال. مستحيل. والسيارات كلها من يمين، شلون مستحيل؟ مستحيل مو انا. مستحيل، شلون مستحيل انت؟ احتمال متوهم، مو انا. مو انت؟ لا مو انا. زين، مو انا عندي المشكله، عندي ويا كاميرا تصوير، راح اراويك. اذا صحيح اتخذ بيها كل الاجراءات، اذا تريد سيارة محرقة بس مو انا، غلطان. انا ما احرق سيارتك بس راح اتخذ احجزها. يعني اذا طلعت انت راح إيه؟ تمام، راح اراويك التصوير حتى تطمئن. تمام، اجيبوا لنا التصوير اخوان. هاي سيارتك لو مو سيارتك؟ احتمال تشبه سيارتي. لا سيدي مو سيارتي. هاي هذا مو سيارتي سيدي. شلون مو سيارتك؟ مو سيارتي. دقيقة دقيقة، قرب شوية، انطي zoom، مراوي الرقم مالته. هسه هذا رقم سيارتك لو مو رقم سيارتك؟